أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين.
يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم
لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين
يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم
لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين.